عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جاتكم كما العادة والعوايد فيديو خفيف ظريف، واصلوا معي للاخر بحول الله ما تندموش. على بركة الله نبدو الفيديو متاعنا. كما شفتوا معاي اول حاجة بديت فك الشنابر، اما قبلها البنات هزيت وصلت ولادي ل l'école كما كل يوم، ومن بعد البنات رجعت للدار هكا هبطت علي بخل اللطف يا ربي وكساد ما نحكي لكمش. قعدت يمكن 10:30 باش هكا نحيت التليفون من يدي وقلت لازمني نبدا فك الدوارة. اول حاجة بديت بال chambre، ومن بعد تشوفوا معاي البنات الصاله والبلكون زاد البنات عملت لها تسيقه تو تشوفوا معاي بسم الله وما شاء الله. كل يوم نقول اليوم قلت لازمني ما عادش فيه مع اليوم نهير مزيان، نهير فيه شماسه ما نحكي لكمش. الحمد لله يا ربي نهار طوال زاد. اول حاجة بديت بدلت الفرش متاع سريري كيما تشوفوا فك ال couleur بسم الله وما شاء الله، rose على ال gris محلاه، يذكرنا بالطفولة، يذكرنا باي حاجة باهيه تاع صغار. الحقيقة اني في الطفولة ما نكذبش عليكم البنات ما فرشوليش معناها فرش في ال rose، اما حاجة طفوليه معناتها ال couleur متاع بنيات صغار. والله ذكرت حاجة ضحكت بالحق، معناتها كانت برشا حاجات بالنسبة لنا حلمه، تشوف تصير شوف لا، كنا ديما نحلموا هكا بفرش باهي وبحاجة باهيه. سبحان الله الحمد لله ديما كي نصبروا وبشوي بشوي ربي سبحانه وتعالى يبارك لنا في صحيحاتنا وفي دويراتنا، وان شاء الله ربي يعطينا المال وصحة الابدان. ديما ذي دعوتي لي ودعاء لكم انتم والناس الكل والخيات الكل، ان شاء الله ربي يعطينا المال وصحة الابدان. وعلى فكرة البنات فما اختي بسمه اللي قالت لنا بارك الله فيكم وشكرتنا على الدعاء كي دعينا لها بالشفاء. بارك الله فيكم زاد خياتي حطنتم، يرحم والديكم اللي تفكرتوها وما نسيتوهاش. ان شاء الله زيد نعاود نقول لها ربي يشفيك، ان شاء الله ربي يحميك وربي يحفظك من كل شر. والله ودعواتي ديما لك انت ولخياتي الكل والأمة محمد الكل في كل صلاة وفي كل ركعة نركعها، انا ربي شاهد علي. ديما نقول له يا ربي اعطيني واعطي خياتي، يا ربي يرزقني وارزقهم، يا ربي هنيني وهناهم، على خاطر بالحق ربي كريم ورحمته واسعة وقادر يرحمنا الناس الكل ويرحم أمته الكل بحول الله. هذيك الحياة هذيك ابتلاءات، كل واحد اش كاتب له ربي، كل واحد اش عاطيه ربي سبحانه وتعالى. الحاسيلو ديما ندعو بالشفاء لخياتي الكل، ان شاء الله ربي يشفيكم الناس الكل، وان شاء الله ربي يهنيكم ويهنيني، وان شاء الله ربي يلمدنا ديما في ساعة الخير البنات. الحاسيلو نرجع لك الفيديو البنات كيما تشوفوا فرشتك الفريش، ما نحكي لكم مش عك المنظر وكل بالحق معناتها سبحان الله هكا حتى ال moral يطلع سبحان الله بأبسط الأشياء البنات، والله بأبسط حوايج. الحاسيلو البنات قصيت على ال chambre وجيت هنيا ولادي جو من ال collège، قلت لازمني نعمل لهم حوايج خفيفة فيسع فيسع البنات. خذيت زوز باكاتات من الكوشة، عملت شوي فريت شوي سكالوب وشوي كما تشوفوا سليطه هكا وكويسات جازوز، وبسم الله وما شاء الله والحمد لله يا ربي. كما تشوفوني كي نعمل سندويتشات لازم الهريسه التونسية متاعنا موجودة، الحمد لله يا ربي حمدا كثيرا. الحقيقة البنات شوفوا الفيديو هنيا معناتها بالعكس عملتها، هني حبيت نوريكم السندويتشات ومن بعد صبيت الجازوز معناتها. الحق الحمد لله يا ربي حوايج خفيفة، معني تعبت الحقيقة البنات تعبت بالحق معناتها، وليت عملت حاجة فيسع فيسع شيء والله العظيم سبحان الله. كي نقلوا الفريت ونعملوا سكالوب الكل يشدنا وقت اكثر، غير الواحد هكا هو برا يقولك حاجة خفيفة ما هي والله تشد ليد اكثر. المهم اتغدينا والحمد لله يا ربي. رجعت هنيا عملت مسحه للدار وقلت لازمني نمسح على خاطر عندي ايامات ما مسحتهاش الحقيقة البنات. مسحتك الغبرة، مسحت تحت السرير، مسحت الكوانات بسم الله وما شاء الله. كما تشوفوا هنيا فرشتك الزريبيه متاعي، عملت لها ذربة عتر بسم الله وما شاء الله، ريحة الياسمين فك الشنابرة. صدقوني البنات نحس في روحي ذهنت ما غير ما نشعر. ان شاء الله ربي يشدنا بصحيحاتنا وربي يشدكم بصحيحاتكم بالحق معناتها الصحة ان شاء الله الله لا ينحاها علينا يا ربي. ان شاء الله قد العمر قد الصحة كما يقولي باباي الله يرحمه. ان شاء الله ربي يعطينا الوقت الطيب يا ربي، كما يقول هو نهير في الفرش ونهير في النعش. الموت حق البنات بالحق، ما نحبش هكا نجيكم طاقة سلبية، اما راهو سبحان الله هذاك عليه لازمنا ديما الدعاء ولازمنا ديما نجروا ونسعوا على الدعاء. ان شاء الله ربي يقبل مني ويقبل منكم، ان شاء الله ربي يسترنا. فوق الارض وتحت الارض يوم العرض يا البنات. الحاسيل اخوياتي كيما تشوفوا هنيا، جيت بعدتك الكرسيات وجبتك الزرابي زاد، حتى هي الحق المدادة عندي البنات، معناتها ايامات ما مسحتش. الحقيقة اني نحاول ديما البنات كيما قلت لكم المرة اللي فاتت نقسم القضية متاعي، خاطر بالحق ما عادش نجم والله، الحمد لله الواحد، اما ما عادش نجم نقضي الدار الكل فرد نهار، خاطر تعب تعب. اهني كل يوم نعمل حوايج، مثلا حاجتين معاهم حاجة اخرى هكا، كي يبدو متشدش ليد نهار اللي مش نطبق الحوايج ولا دبش لازمني بنهاري بصراحة، خاطر يشد ليد مش حاجة فيسع فيسع. الحاسيل نفضتك الفتيات، مسحتك التواولة، التلفزة زاد البنات ما شاركتش معاكم كل شيء، اما الحمد لله يا ربي صدقوني حس في روحي ارتحت وعملت لها حكه وتنظيفه بسم الله وما شاء الله. وهزيتك الزرابي البنات مش نعلقهم الكل فك البلكون، ضربت فيهم الشماسه خليتهم presque نهار كامل. الحقيقة البنات قصيت برشا مرات، معناتها كيما شفتوا معايا عملت سندويتشات، من بعد رجعت، من بعد زاد راجلي يجي من الخدمة، طيبت الحواجه فيسع فيسع الحق زاد معناتها بشكلها، ومن بعد رجعت كملت في الليل البنات، يمكن 9 غير 4 غير درجين هكا وقتها كملت القضية متاعي معناتها. الحمد لله يا ربي. وما تكملش راهي القضية، نقضوها اليوم تحيا غدوه كما يقولوا فيها، تقولت لي اليوم ال ménage يحيا غدوه. اما الحمد لله ان شاء الله كما قلت لكم ديما بصحيحاتنا. جيت هني زاد لل couloir نحيتك الزربيات، الحاسيل البنات دخلت عليها الدنيا الكل اليوم شمستها، والحمد لله يا ربي محلاها كي تبدا الشمس. المهم البنات وتو تشوفوا معايا مشارككم زاد البلكون كي نعمل لها الحكة هني هكا. زاد رجعت عندي دبش في الماشينه زاد البنات ما خدمتهاش والله العظيم، عندي يمكن 4 ايام حطيت ال produit متاع الماشينه وخدمتها، ما نحكي لكمش يمكن 4 3 ماشينات ما شاء الله، كالذروات والغلافات والدبش زاد متاع ولادي. الحمد لله يا ربي اني عملت دوره باهيه، وان شاء الله غدوه نكمل بحول الله. كيما تشوفوا هني شوفوا اكل الزرابي حطيتهم تشمسوا الحقيقة هني هكا العشية فايته معنا قربت المغرب. المهم تو واصلوا معاي وتطاروا معاي كل شيء بالضبط. هني عبيت بانو مية البنات وجبته وصبيته وقلت لازمني وجافيل وحطيت باش عملتك الحكة، ما نحكي لكمش عكا النظافة وكل حطيت هذوكم البنات هكا فروشات هكا قدم متاعي باش ما يتعداش المية لجارتي. معناها الواحد سبحان الله يحب ديما كيما يرى روحه يرى غيره، ما نحبش يهبط عليها المية ولا حاجة. قلت بالك عندها حوايج نشرتهم ولا حاجة يتمسخولها. عملت هكاك البنات ومن بعد مش نعمل تمسميسه زاد. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. ان شاء الله تو نشارك معاكم كي مش نعمل شوية ديكور، وكل مرة نولي نعمل فيه قهاوه قعاده، وتو ن partage معاكم كل شيء وخياتي. بالحق البنات زاد لازمنا نستهلوا في رويحاتنا، والله الواحد يدهك هكا على بدنا وكل شيء، ومن بعد سبحان الله ني بالعكس نفرح، نتعب صحيح البنات، اما والله بعد نفرح بالنتيجة كيما كل واحدة فينا راه. اما ما نقولوش معناتها الواحد صحته طاحت ولا، والله كي تطيح تطيح الصح، كي تحبس تحبس سبحان الله. كيما تقول لي جدتي الله يرحمها، معناتها على الصحة كي تحبس تحبس، ولا على القرجومه زاد سبحان الله تقول لي كولي مادام القرجومه قابله. معناتها ساعات يجي نهار ويبدا حتى كل شيء متوفر والقرجومه تبدا مش قابله سبحان الله. كل حاجة باهي كي نبدو حني لاباس وفرحانين ومتهنين. ان شاء الله ربي يفرحني ويفرحكم ان شاء الله البنات. هني حبيت نصب المية باش نخرج الوسخ البنات كما شفتوا ما نحكي لكمش. اما من بعد الحمد لله يا ربي النتيجة جت بسم الله وما شاء الله. الحاسيل البنات زاد وبالحق معناتها والله العظيم نية في عمري يمكن 13 عام من اللي خرجت من القراية كنت مع الوالد والوالدة الحمد لله، والله ايد بيد يا البنات صدقوني خدمت اللي معناتها خدم اكبر من عمري نية، معناتها مسؤولية متاع دار. امي كانت مريضة مسكينة، باباي كان فلاح، معناها نعاونه في كل حاجة، في البقرات متاعنا، في شويهاتنا، في ما شاء الله، معناها كانت بسم الله وما شاء الله كان باباي معانا عنده شكون يعاوننا وكل شيء. ما نقولش ني والله لا نحب نقول خدامة، بالعكس كنت نسماهم بسماهم، نقول عم ابراهيم وعم الهادي، معناتها عبارة اخوات باباي، معناها كانوا بالحق معاونين، وفي نفس الوقت كنت هازة وذن القفة كيف نقولوا حنية مع الوالد والوالدة، والحمد لله يا ربي والله ربي عوضهولي كل خير يا البنات، صدقوني عوضني خير على خير. الحاسيل البنات نرجع للفيديو متاعنا كيما شفتوا اكل بلكون نظاف. بسم الله وما شاء الله، جت في تيسيقة يا البنات، صدقوني والمنظر يشره كما تقول امي حياة، محلاها كلمتها، نقول منظر يشره بالحق، معناها احنا نقولوا يهبل والله ما شاء الله. ان شاء الله ربي يعطينا الوقت الطيب بركة ويلمدنا في ساعة الخير ان شاء الله. المهم البنات كما شفتوا هنية ما دخلت للصالة، يمكن كان بعد المغرب، قلت لازمني حتى هي نكملها في شوري. عملت لها مسح كالعادة حتى هي ما شاء الله، خلاتها تلمع لمعان. ومن بعد تشوفوا معاي كي مش نفرشها ومش نبخرها، والحمد لله يا ربي. ونيكي نقول نظافة، نقول تبخيرة. البنات عندي بالحق معناتها البخور كيما الماكلة والشراب والله العظيم، هكا يعطيني برشا طاقة إيجابية والله. إن شاء الله ربي يفوح أيامنا إن شاء الله. الحاسيل البنات رجعت لكم، أنا حبيت قلت لكم معناتها والله الواحد سبحان الله راهي كي تمشي الصحة، أنا نتشمتوا بها قدام لا تخلي بينا، معناها لازمنا نخدموا ونجروا ونفرحوا بنهاراتنا، كل لحظة تتعدى نعملوا لها برشا حاجات بالحق، باش كي يتعدى نهارنا نلقوه مشرجي برشا حاجات. صحيح نتعبوا، صحيح نعيو، صحيح معناتها ساعات الإنسان هكا محتاج شكون عبد يعاونه، أما والله حنية هم الأساس، حنية نعاون رواحنا برواحنا البنات، والله إذا عاونا رواحنا رانا ربحنا الدنيا الكل. الحاسيل البنات نرجع الفيديو كما شفتوا معاي، الحاسيل كما تشوفوا الليل معناتها جبتك الزربيات متاعي، انفضتهم البنات ودخلت فرشتهم، والحمد لله يا ربي، وربي شدنا بصحيحاتنا. المهم البنات كما قلت لكم معناتها الواحد راهو في والله يا البنات نية هكا سبحان الله، راهو حنية اللي نجمو نفيد رواحنا برواحنا، حنية نسعو لرواحنا. صحيح ماذا بينا الكلمة الطيبة، صدقوني ني قداش فرحانة بيكم الكل، وخياتي الكل، نحب حتى واحدة فيكم تتغشش علي، خاطر بالحق قاعدين مشجعيني وتفرحوا فيا بكلامكم الباهي وبكلامكم المزيان. صدقوني ربي يبارك لكم وربي يعطيكم كل ما تتمنوا، وكيما ديما نقول فيها ان شاء الله ربي ديما يجيب لنا الخير ويزيدنا خير على خير، خاطر بالحق معناتها راهو كي نسعوا لبعضنا ونوقفوا لبعضنا حاجة باهية. اما زاده اذا ما نلقوش سبحان الله هاكم تشوفوا معناتها الناس كيفاش تبدلت، يلزمنا حنية ناخذوا بخاطر رواحنا، لازمنا نسعوا لرواحنا باش نلقوا نتيجة. ماذا بينا كي نلقوا الناس كيفكم، هاو الحمد لله يا ربي هذه plus حاجة به. اذا ما لقيناش لازمنا حنية نسعوا رواحنا، اذا حنية في داخليتنا ما عندناش الجانب النفسي اللي يخلينا هكا نسيطروا ونشجعوا ونعملوا، راهو ما نجموا نعملوا حتى شيء. لازمنا حنية نحسنوا نفسيتنا، لازمنا حنية نداووا رواحنا، لازمنا حنية نطبطبوا على رواحنا اذا ما نلقوش. ماذا بيا نية والله يا خويا نحب كيما انتم هكا واخذين بخاطري، حتى نية نحب شكون ياخذ بخاطركم. ان شاء الله ربي ياخذ بخاطرنا وبخاطركم، ان شاء الله ديما خويين لبعضنا ونوقفوا لبعضنا، ان شاء الله يا ربي يفرحني ويفرحكم ونتشاركوا مع بعضنا في الفرحة. ماذا بيا نبارتاجوا مع بعضنا الفرحة كيما الحزن كيما الشدة، مثالش نوقفوا لبعضنا زاده. اما حتى الفرحة محلاها كي نكتبوا كومنتات لبعضنا، اللي نجح، اللي عرس، اللي مش تخطب، اللي باش تزهز، اللي اخذت ال permis، اللي نجحت، اللي محلاها والله تزيدنا فرحه لا فرح. خلينا ديما فرحانين مع بعضنا، ان شاء الله ربي يفرحني ويفرحكم. الحاسيل البنات نرجع للفيديو متاعي كيما تشوفوا معايا هنيا، محلاها اللحظة ذي واجمل لحظة وقت اللي نتعبوا ونلقوا رواحنا كملنا ونظفنا وخمنا، الحمد لله يا ربي. ساعات البداية صعيبة والنهاية جميلة محلاها، إن شاء الله نهاياتنا ديما جميلة وسعيدة والله ليا وليكم الأمة محمد الكل إن شاء الله يا ربي. والنهاية متاعنا إن شاء الله تكون في الجنة إن شاء الله، نية وانتم وخياتي الكل يا ربي إن شاء الله يا ربي، نتجمعوا في الدنيا وفي الآخر. كيما شفتوا هنية بسم الله وما شاء الله، حطيت شوية بخور كما شفتوا، درت في الدوار الكل الحقيقة، في الصالة، في الشمبرة، حتى البلكون بخرت البنات صدقوني، قلت خليني نمشي مع الهواء هكا شموا ريحة باهية وريحة فاوحة. إن شاء الله ربي لمدنا كما شفتوا، ما بهاها نظافة محلاها نظافة، التعب صحيح أما والله مخلوف، الحمد لله يا ربي كي نارو نتيجة كما هكا نرتاحوا، وحتى نفسانيا نبدو هكا سبحان الله، حتى نشربوا قهوة تتعدى بسم الله وما شاء الله. الحقيقة ما نكذبش هنية، راجلي ربي يعطيه المال وصحة الأبدان، ربي يطول في عمره وربي يخليه تاج فوق راسي. بالحق كي تعبت. ما قصرش، مشي ياخذ لنا عشانه. ربي يبارك له وربي يحفظه من كل شر ان شاء الله، وربي يحفظ لكم انتم خياتي الكل، ازواجكم وليداتكم وعائلاتكم والناس الكل. وان شاء الله نحبوا الخير لبعضنا، وان شاء الله ديما نتمنوا كان الخير لبعضنا. البنات راهو الخير مش كان لنا حنيه، راهو ربي فرق للناس الكل. علاش نفرح وغيري لا؟ ليه؟ ان شاء الله ديما فرحانين ومتهنين، وان شاء الله ديما نسرع لبعضنا في الخير. تو البنات ما بقالي كان نقول لكم في امان الله، ان شاء الله نجيكم فيديو جديد وبرشا مواضيع جديدة ان شاء الله.